النظام يخدع السوريين بقرار جديد. أول رد من نظام الأسد على انفجارات دمشق. بايدن يصدم الأمريكيين وقصد بتصريح مفاجئ حول الوجود العسكري بسوريا. أمن النظام يبحث عن طالبة ساهمت في كشف المستور. ما القصة؟ السلام عليكم متابعينا. سؤال النشرة: ما سبب صمت نظام سوريا على ضربات إسرائيل في دمشق؟ لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. والآن إلى تفاصيل النشرة. بطريقة مخادعة تعتمد نفي الأمر بغرض الترويج له ووصولا إلى تأكيده، نفت وزارة النقل التابعة لنظام أسد ما وصفته بالحديث المتكرر الذي لا صحة له حول البدء بمشروع يهدف لتغيير لوحات السيارات النمرة في المناطق التي يسيطر عليها أسد، إلا أنها عادت لتشير إلى أن هذا القرار مطروح وربما قيد الدراسة، ما أثار سخرية الموالين وغضبهم. وجاء في إعلان وزارة النقل عبر المنصات الموالية كما يلي: تنفي وزارة النقل أي خبر حول تحديد أي موعد للبدء باستبدال لوحات المركبات، وتنوه إلى أنه فور تحديد أي موعد أو مهل زمنية لهذا المشروع سيتم الإعلان عنها وفق خطة متكاملة، وهو ما أثار سخرية واسعة في أوساط الموالين الذين اعتبروا عبارة فور تحديد أي موعد أو مهل زمنية لهذا المشروع سيتم الإعلان عنها وفق خطة متكاملة ما هي إلا تأكيد رسمي من الوزارة للخبر. وجاءت التعليقات متفاوتة بين السخرية والغضب، حيث قال أحد المعلقين على منشور نشرته شبكة أخبار حي الزهراء الموالية في الفيسبوك حول الأمر: معناها في استبدال، بس عايفين مفاجأة إلنا. في معلق آخر قائلا: لكن منين هالخلق عم طالع دعايات؟ ليرد عليه آخر: مو دعاية، صح الخبر باب شحادة جديد. في مقال آخر: أول الأمر إشاعة ونفى ثم يصدر القرار. حفظناها، صار لازم تغيروا، وغيرها من التعليقات التي اعتبرت نفي الوزارة ما هو إلى تمهيد للإعلان وتأكيد الخبر والقرار. يؤكد المسؤول السابق في إدارة المرور بحلب عبد اللطيف حاجي محمود أن نظام أسد سيستفيد في حال تطبيق هذا القرار على عدة أصعدة، أولها العائدات التي سيجنيها من خلال رسوم تبديل اللوحات وثمن اللوحة الجديدة وغيرها من الأمور التي يفرضها مع كل قرار. أما الفائدة الثانية التي ستدر عليه أموالا طائلة أيضا هي فرضه لمعاينة جديدة على السيارات بحجة اللوحات الجديدة، أي أن كل سيارة يجب أن تخضع للمعاينة الجديدة قبل تثبيت بياناتها، لكون هذه القاعدة مدرجة في قانون السير، إلا أن نظام أسد لن يقبل بالمعاينة القديمة. كشفت مصادر إعلامية عن أول تحرك لنظام الأسد بعد الغارات الجوية الإسرائيلية التي استهدفت مواقع في محافظتي دمشق وحمص. وأصدرت وزارة الخارجية بحكومة الأسد أن الاعتداءات الإسرائيلية لن تنجح بإحباط أو ترهيب الشعب السوري وجيش النظام عن هزيمة من وصفتها التنظيمات الإرهابية. وطالب البيان الأمم المتحدة ومجلس الأمن الدولي بوقف تلك الاعتداءات ومنع تكرارها، وأن يتم إلزام إسرائيل باحترام القرارات الدولية التي لها صلة باتفاق فصل القوات. ودعت خارجية النظام لمحاسبة الكيان الإسرائيلي ومساءلته على الجرائم التي يرتكبها في سوريا بحسب البيان. وكانت الطائرات الحربية الإسرائيلية شنت ليل الخميس الجمعة عدة غارات جوية على مواقع الميليشيات الإيرانية في العاصمة دمشق وريف حمص. وتتعرض مواقع الميليشيات الإيرانية وميليشيا حزب الله اللبناني لقصف إسرائيلي بين الحين والآخر، وخصوصا في محافظات الجنوب السوري، إذ تسعى تلك الميليشيات لتمكين أقدامها في المنطقة بالتسهيل من نظام الأسد. ادعى الرئيس بايدن أنه ليس لدى الولايات المتحدة وجود عسكري في سوريا، وذلك في أول مقابلة تلفزيونية له منذ استيلاء طالبان السريع على أفغانستان. وخلال المقابلة التي أجراها مع قناة ABC نيوز، دافع بايدن عن نفسه ضد الانتقادات الشديدة التي طالت إدارته على خلفية انسحاب قوات بلاده من أفغانستان، زاعما أن الإرهابيين الإسلاميين في سوريا وشرق أفريقيا يشكلون تهديدا أكبر للأمريكيين من أفغانستان، ومع ذلك لا يوجد للولايات المتحدة وجود عسكري كبير في تلك المناطق. ونقلت قناة فوكس نيوز عن بايدن قوله: القاعدة وداعش ينتشران، هناك تهديد أكبر
بكثير للولايات المتحدة من سوريا. هناك تهديد أكبر بكثير من شرق أفريقيا. هناك تهديد أكبر لأماكن أخرى في العالم أكثر مما هو من جبال أفغانستان، وقد حافظنا على القدرة على الحصول على تجاوز القدرة على إخراجهم. وتابع: ليس لدينا جيش في سوريا للتأكد من أننا سنكون محميين، مضيفا أنه واثق من أن بلاده ستمتلك القدرة المهيمنة في أفغانستان أيضا. وقال فوكس نيوز إنه لدى الولايات المتحدة حاليا ما يقرب من 900 جندي منتشرين في سوريا. كما نقلت الشبكة عن مسؤول في البيت الأبيض إن هؤلاء ليسوا جنودا مقاتلين، وأنهم موجودون فقط لتقديم المشورة وبناء القدرات. وبحسب الشبكة ليست تلك زلة اللسان الأولى للرئيس في هذا الصدد، بل جاء في قائمة نقاط الحوار التي أرسلها البيت الأبيض هذا الأسبوع إلى الديمقراطيين الذين يدافعون عن طريقة تعامله مع أفغانستان أنه لا يوجد جنود على الأرض في سوريا. قال مسؤول كبير في إدارة بايدن لمجلة بليتشكو الشهر الماضي إن القوات الأمريكية في سوريا موجودة لدعم قسد التي تقاتل تنظيم داعش، وهو دور ظل دون تغيير إلى حد كبير منذ التدخل بقيادة الولايات المتحدة في عام 2014. وأضاف المسؤول للصحيفة الذي تحدث شريطة عدم الكشف عن هويته: لا أتوقع أي تغييرات في الوقت الحالي على المهمة أو البصمة في سوريا، مضيفا أن في سوريا ندعم قسد في قتالها ضد داعش. لقد كان ذلك ناجحا للغاية وهذا شيء سنواصله. وكان الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب أعلن نيته سحب قوات بلاده من سوريا قبل أن يعدل عن قراره ويكلفها بمهمة حماية حقول النفط، في حين سارع بايدن مع وصوله لسدة البيت الأبيض لفك الارتباط بين الوجود الأمريكي ومهمة حماية حقول النفط. اتخذت جامعة الفرات في مدينة دير الزور الواقعة تحت سيطرة النظام السوري والميليشيات الإيرانية والمحلية خطوات جديدة عقب الكشف عن قضايا فساد وابتزاز وتحرش تجري داخل الجامعة بحق الطلاب والطالبات. وقال عميد كلية الحقوق الذي قام بالتحقيق مع الدكتور المتورط في ارتكاب جرائم فساد وتحرش في جامعة الفرات إن عضو الهيئة الدراسية الذي ظهر بالفيديو اعترف بارتكابه بالخطأ وانهار عدة مرات، وأنا أحقق معه، حيث وجدنا أن هناك إعاقة جسدية نفسية في الدكتور. وذكر في تصريح صحفي لجهة إعلامية موالية للنظام أنه وبحسب اعترافاته فهو لا يعرف من الطالب أو الطالبة الذين تواصلوا معه عبر تطبيق الماسنجر من أجل إضعافه ووقوعه في هذا الخطأ. كون التواصل معه تم عبر حساب وهمي، ولكن 90% إن من تواصل هي طالبة. ولفت المسؤول الانتباه إلى أن جامعة الفرات ستقوم بالتعاون مع فرع الجرائم الإلكترونية بمتابعة التحقيق للوصول إلى الطالبة التي قامت بالتواصل معه، في إشارة منه إلى أن الإدارة تفكر في محاسبة الطالبة بسبب مشاركتها في كشف بعض الجرائم التي ترتكب بحق الطلاب والطالبات من قبل المسؤولين في الجامعة. مؤخرا أكدت إدارة الجامعة أنها قامت بتوقيف 3 من أعضاء الهيئة التدريسية عن العمل وإحالتهم للتحقيق بعد ثبوت تورطهم بقضايا فساد ومخالفتهم التعليمات المنصوص عليها في الجامعة، مشيرا إلى أن تشكيلها مجلس تأديب من أجل محاكمة المتورطين أصولا. وذكرت مصادر محلية أن المتورطين بهذه القضايا هم الدكتور وليد الخلف الأستاذ في كلية التربية، والدكتور محمد جهاب الأستاذ في كلية الحقوق، والدكتور محمد مرهف القاسمي الأستاذ في كلية الهندسة البتروكيميائية. ويأتي ذلك بعد أيام من نشر طالبة في كلية الهندسة البتروكيميائية في جامعة الفرات شريطا مصورا يثبت تعرضها للتحرش والابتزاز الجنسي من قبل الدكتور محمد مرهف القاسمي، وذلك من أجل ترفيعها في المواد التي يدرسها في الجامعة. كما قام طالب آخر بنشر فيديو للدكتور وليد الخلف يوثق لحظة التفاوض معه على دفع مبلغ مالي له لقاء ترفيعه في المواد التي يدرسها في الجامعة. وتصنف الجامعة السورية من أسوأ الجامعات على المستوى العربي والدولي، وذلك بسبب إهمالها وعدم توفير الدعم لها من قبل النظام وحكومته. يشار إلى أن السنوات الماضية شهدت ارتفاعا ملحوظا في قضايا الفساد والجرائم المرتكبة بحق الطلاب والطالبات في مناطق النظام السوري، ما أجبر نسبة كبيرة على إيقاف مسيرتهم الدراسية، إضافة إلى اعتقال
وقتل المئات منهم من قبل الأجهزة الأمنية والشبيحة الموالين للنظام.